السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في شرح جديد. في شرحنا لهذا اليوم إخواني الكرام سيكون حول طريقة إصلاح سماعات سامسونج الأصلية وليست السماعات الرديئة. في هذا الشرح سنطبق شرح على سماعات أصلية خاصة بهواتف سامسونج، فهي سماعات معروفة جدا ومنتشرة بكثرة. في هذا الشرح إن شاء الله سنتعلم كيف نقوم بإصلاح هذه السماعات بعد أن يتم إتلافها. فالعديد من الإخوة يقومون برمي مثل هذه السماعات، وعندما يشترون سماعات على أساس أنها أصلية وهي ليست أصلية إخواني الكرام، فقد تكون سماعات عادية. فهذه التي بيدي الآن فهي سماعة أصلية لكن منقطعة. السماعات أو الأذن الخاصة بها فهي منقطعة تماما، لكن سنقوم بإرجاع هذه السماعات إن شاء الله إلى الحياة مرة أخرى، فقط بالطريقة التي سوف نشرحها إن شاء الله اليوم بطريقة بسيطة إن شاء الله. فتابعونا. أولا نقوم بفتح هذا المكان بالسكين، ولكن أفضل طريقة لفتح لكي لا ينكسر منك فهو تقوم بوضع قليل من البنزين هنا بواسطة تأخذ قليل من البنزين ثم تمرره بهذه الطريقة أخي الكريم على هذه الأطراف، وتتركها لمدة 5 دقائق تقريبا أو 10 دقائق حتى يتحلل المادة التي تكون أو اللصق الذي يكون بداخل هذه السماعة، ثم تقوم بضغطة خفيفة وستنفتح معك. عندما قمت بفتحها إخواني الكرام ستجد على هذا الشكل بهذه الطريقة. فقط ستجد هنا على سبيل المثال سماعتين، السماعة الأولى الأذن الأولى عفوا والأذن الثانية. ستجد هنا سلكونة وسلكونة وسلكونة وسلكونة. سلك خاص بالأرضي يكون على شكل، المهم تجد مكتوبة هنا جي ان دي. تقوم فقط أنت بلحم سلكونة وسلكونة وسلكونة، فحتى إن قمت بقلب الأطراف فلا مشكلة في ذلك، فالسماعة إذا عندما تقوم بقلب الأطراف ستشتغل. وهكذا. وهنا في الأسفل هذه المنطقة فهي صالحة، لا زالت جيدة، وكذلك هذا الطرف فهو يكون جيد. في الشرح القادم سأقوم بشرح طريقة إصلاحها من هذا المكان كما لاحظتم إخواني الكرام. ويمكنني أن أثبت هنا أي طرف سماعة آخر حتى تكون إذا كانت مثلا سماعة الآيفون أو أي سماعة أخرى، سأقوم بأخذ الأذن الخاصة بها وأقوم بتلحيمها في مكان هذه السماعات. على سبيل المثال هذه السماعات فهي خاصة بسوني على ما أظن، فهي أصلية، وجدتها مرمية وأخذت هذه الأذن وسأقوم بتلحيمها إن شاء الله معنا. فسأقوم بوضع قليل من اللحم هنا وهنا حتى تلتصق بشكل جيد. تابعوني إخواني الكرام. سأقوم بوضع القليل من اللحام، سأقوم بوضعه هكذا على رأس الكاوية، ثم أقوم بتمرير بعدي حتى يتماسك اللحام. بهذه الطريقة إخواني الكرام. بهذه الطريقة إخواني الكرام سأقوم بتقليصه بواسطة هذا المقص. أصبح على هذا الشكل، ونفس الطريقة مع الأذن الأخرى. بهذه الطريقة إخواني الكرام قمت بوضع اللحام بهذا الشكل. ثم أقوم بقطع بهذا الشكل.
دائما السماعة أخي الكريم ستجد طرفين، أيا كان الطرف ستقوم بتلحيمه في أي مكان في هذه البوردة. في هذه البوردة تقوم بنزعه وتلحيمه. هكذا إخواني الكرام نقوم بوضع قليلا من اللحام في هذه المناطق. ضروري أن تتوفر أخي الكريم على كاوية لحام، فهي تساعدك، ويكون رأس خاص بها يكون رقيق لكي تساعدك في تلحيم الأسلاك. نأتي بأي طرف من السماعة التي قمنا بوضع اللحام عليها ونقوم بتثبيتها بشكل يعني صحيح. إذن بهذه الطريقة إخواني الكرام قمت بتلحيم الأسلاك كلها، وأصبح الآن كل شيء جاهز. سأقوم الآن بالتجريب إخواني الكرام أمامكم. نقوم بوضع الرأس في الهاتف، قم بالتجريب على هذا الهاتف. تمام. الأخرى فقط بسماعات مختلفة عن سماعات سامسونج، ونقوم الآن بتجميعها. قم إذن بهذه الطريقة إخواني الكرام تضع قليل من اللصاق هنا، لصاق يعني كولا، وتصبح يعني جاهزة إن شاء الله للاستخدام بسماعات مختلفة مثل هذه، أي سماعات حتى وإن كانت سماعة الآيفون. إذن كان إخواني الكرام شرحنا إلى هذا اليوم، هذا هو شرحنا لهذا اليوم. إلى شرح قادم بحول الله، ودمت في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.